السلام عليكم. اليوم درت لكم هاد لا فيديو باش نشرح لكم كيفاش كندوزو لا كوموند من السيت ديال اوريفلام www.oriflame.ma. اول حاجه كنجيو لهنا كندخلو كنبركو على هذا الرويس، هذا ها هو في الفوق، كنضغطوا عليه باش كندخلو الكود ديالنا بالمود باس. من بعد ملي كندخلو الكود ديالنا كنعاودو نرجعو لهاد الراس هذا اللي كاين في الفوق، انا درت لكم عليه العلامه. ملي كنضغطوا عليه فكيعطينا هنا كوموند ريزو الا بغينا نسجلو معنا شي حد. المهم هنا لو مني ديال اوريفلام باش ندوزو لا كوموند كنجيو لهاد كوموند كنضغطوا عليها. من بعد كتعطينا اشا رابيد اللي هي هذه، كنضغطوا عليها ومن بعد كتعطينا البلاصه فين كندخلوا لي كود ديالنا. مثلا هنا غادي ندير صابونه، كنجيو كنعمروا الخانات هنايا بلي كود اللي عندنا ديال لي برودوي. مثلا بغيت ندير 10 صابونات، كنجي لهاد البلاصه هذه المربع الثاني كنكتب لا كونتيتي مثلا 10. كنجي كنكتب مثلا بغيت ريحه سيناتور بغيت فيها 2. هنا كندخل لا كونتيتي ديالي على حساب شحال بغيت في كل برودوي. طبيعه الحال كيعطيني كل برودوي اشنو مكتوب قدامه، يعني اشنو كيعود هذاك الكود. من بعد كندير اجوتي او باني، هذيك اللي بالاخضر، هذا هو لو باني ديالنا. هنا في هذه العلامه ديال اكس يمكن لينا نمسحوا هذاك المنتوج الا ما بقيناش بغيناه. وهنايا هاد لا كونتيتي يمكن لينا نشونجيوها، يعني بغينا مثلا نزيد واحد الصابونه كنجي كنمسح هاد العشرة وكندير بلاصه مثلا 11 او 12. هنا كنموديفي كما بغيت. وهنا ما كيبانوش لي زوفر، يعني الاثمنه ديال لي زوفر او شي حاجه اوفر سبيسيال ما كيبانش. دونك ملي كنبغي ناجوتي شي كود نزيد عاوتاني شي حاجه اخرى فكندير اجوتي دوطخ ارتيكل، كنرجع عاوتاني للبلاصه ديال فين كندخلوا لي كود. ملي كنسالي كنقاد لا كوموند ديالي كندير بايمون اللي هي هذه هنايا بايمون بالاخضر، كنكليكي عليها باش كندوز للمرحله النهائيه. في المرحله النهائيه ما يمكنليش نشونجي في لا كوموند ديالي، ما يمكن لي نزيد حتى حاجه او لا نقص شي حاجه. الا بغيت نزيد او لا نقص شي حاجه فكنرجع كنكليكي على هاد الباني، هاد السليله هادي كنرجع نكليكي عليها باش كنرجع عاوتاني لداك الباني. بالنسبه لا كوموند في الفوق كيذكرونا باهم العروض، العرض ديال كاتالوج درايفر، شي حاجه بحال هكا اللي فيها لوفر كيذكرونا بها، كيوريونا شحال بقى لي من نقطه باش ندير لو نيفو بروشان ديالي. هنا عندنا لي كاتالوج، مثلا بغيت نشري لي كاتالوج فكنبقى ندوز باليمين، راه كيبان ليا باك ديال 5 ديال لي كاتالوج من بعد وباك ديال 10 كاتالوج. لي زوفر انترنت هنا فين كنشوفوا لي زوفر انترنت البنات، هنا فين كنشوفوهم. بروغرام في اي بي كنحتاجوها فاش كيكون عندنا شي عرض ديال في اي بي خاص بهاد البلاصه هذه. دونك كنشوفوا هنا 11 صابونه، 2 ديال سيناتور معاها دي برودوي اجوتي، هما هادو دي برودوي غراتوي، الصاك ديال الهدايا زائد ستيك ديال سيناتور. الكادو امانه بيان سور كيكون حداه غراتوي. كاتالوج ديال شهر واحد هو هذا ب 4 دراهم. كنجي لهنا لا ليفريزون، هنا كنختار يا اما امانه يا اما برونش اوريفلام على حسب المدينه اللي انا فيها. لي برونش اوريفلام كاينين في المغرب في اكادير، هما هادو اللي كتشوفوا هنا، فاس، غوتيف، كازا، مراكش، غابه، سباته، اي طونجي. بالنسبه للامانه فهي اسلم واضمن. ملي كيكون عندي في شي مدينه ما فيهاش البرونش كنختار امانه، ولا كنت في كازا كندير لا ليفريزون باغ موطو. هادو هما اللي يعني اللي كنصحوكم بهم. بالنسبه للبايمون كنجي لهنا ملي كنبدل بعدا في لو مود دو ليفريزون، فاش كنبدل يعني من الامانه للبرونش او من برونش الامانه كنرجع كنشوف عاوتاني لا كوموند ديالي كما تنقصت فيها شي حاجه. في لو مود دو بايمون كندير يا اما وفا كاش ولا فيرمون بونكير، يعني كنخلص في البنك الشعبي كنخلي هاد الدواره بالاخضر الا غنخلص في البنكه ولا في البوسطه ولا في وفا كاش. بغيت ندير لو بايمون على ليفريزون يعني حتى تجيني لا كوموند عاد نخلصها، كتكون زايده هاد الطريقه ب 12 درهم. غادي نوريكم فين هما لي فخي اللي كيتزادوا. دونك هنا لي فخي ديال بايمون على ليفريزون 12 درهم. لا كارت بونكير عاوتاني ملي كنكونوا بغينا نخلصوا من الكارت ديال الكيشي، ملي بغينا نخلصوا بالطريقه العاديه راه كنرجعوا نديروا وفا كاش. دونك هنا كاينه عندها لا غوميز، هذه هي لا غوميز البنات فاش كندير 3% او 6% او 9%. هنا السيده دايره 3%، دونك عندها 41 درهم د لا غوميز.
وهنا اخر مرحله هي كونفيرمي اي كوموندي. اخر مرحله ملي صافي كنسالي لا كوموند ديالي كنبغي نكونفيرميها كنكونفيرمي من هنايا، سينو كنرجع عاوتاني الا بغيت نزيد شي حاجه كنجي ديريكتومون لهاد الباني اللي وريتكم في الفوق وكنكليك عليه باش كنقدر نرجع للباني ديالي ونغير فيه داكشي اللي بغيت. يعني كنرجع عاوتاني للكوموند وكنغير هنايا، يا اما كنحيد سيناتور ولا نبدل كما بغيت، وهكذا كنقدر ندوز لا كوموند ديالي. اهم حاجه ما ندير كونفيرمي اي كوموندي حتى صافي كنكون متاكده انني غادي ندوز لا كوموند ديالي. السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نديرو اون ديمونستراسيون كيفاش ندير لو سويفي لا كوموند ديالي امانا انطلاقا من لو سيت ديال اوريفلام. اول حاجه كنتكونيكطا في لو سيت ديال اوريفلام لو كود اي لو مود باس ديالي بيان سور. كيعطيني هاد لا فونيتر هادي، كنجي لهاد لا بارتي اللي كيكون فيها الحرف الاول من الكنيه والاسم ديالي، دونك كنكليكي عليها. كنجي لا بارتي كوموند كنكليكي، كتبان لي هاد لا بوتيت فونيتر. كنجي لا بارتي هيستوريك دو كوموند اي كنكليكي. ابري كتبان لي هاد لا فونيتر هادي، كنهبط لتحت كيقول لي واش بغيتي فقط لي كوموند لي ما مخلصينش اولا بغيتي ليستوريك ديال كلشي. انا بغيت ليستوريك ديال كلشي، دونك كنكليكي على تو. من بعد كيبانوا ليا لي كوموند ديالي كاملين من نهار اللي بديت في اوريفلام بالنيميرو دو فاكتور بلا دات بلو مونطون اللي غنخلص اولا اللي ما غاديش اللي ديجا خلصت. دونك كنجي لهنايا لهاد لا بارتي اللي كيكون فيها سويفي دو كولي، كنكليكي هنا على لو نيميرو دونفوا. انا عندي الغرض بهاد لا كوموند بغيت ندير لها لو سويفي، دونك كنكليكي عليها. ابري كتعطيني نيشان لو سيت ديال لا بوست، دونك كيعطيني لو سويفي ديال لو كولي اللي كليكيت عليه. ما نحتاجش ناخذ لو نيميرو دونفوا ونكوبيه ونكوليه في لو سيت ديال لا بوست. هنا كنختصروا المراحل وكنكليكي فقط من لو سيت ديال اوريفلام على لو نيميرو دونفوا اللي كيديني لو سويفي ديال لا كوموند ديالي. دونك هنا اون فوا كنكليكي على لو نيميرو دونفوا كتجي هاد لا بارتي هادي، كيعطيني هنايا لا ديستيناسيون ديال لا كوموند ديالي فين غادا وشنو هي لاجونس اللي خصها تكون فيها. كنهبط لتحت اللي هي كناخذوها بعين الاعتبار لو سويفي ديال لا ليفريزون. هنا كيعطيني لا شومينمون ديال لا كوموند ديالي فوقاش خرجات فين وصلات وتعطيني لي ديتاي حتى توصل للوجهه الاخيره ديالها او لاجونس اللي خصها تكون فيها. دونك فوالا كانت هذه اون ديمونستراسيون على كيفاش ندير لو سويفي لا كوموند ديالي انطلاقا من لو سيت ديال اوريفلام. دونك شكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.